انا قلت جيمي محتار واش يخلي ضرب اختو يقتلها ولا يتسنى دقيقه 20 يضرب معها شي فيراج ويدخل معها في لا كومبينوزا حيت باقي ما عارفش كيفاش البوزيسيونمون ديالو ديفينيتيف. الوغ لا سيزون 7 انا الصراحه كاين دي زيبيزود اللي ماركاوني. هذاك ليبيزود ديال لا باتاي دي باتار il était bien. D'ailleurs je crois que c'était l'épisode le plus cher en termes de baston في les séries. Et donc هذيك لا سين اللي جايه لاغمي قدامه هو بوحدو وقال صافي اللي لها ليها وخرج ليبي قال ما غاديش نموت بحال هكا غادي نضارب ودان كو تشوف لاغمي ديالو تا هو من اللور جايين تعاونوا الي ايبيك هذيك لا سين. بور موا سي لا ميور سين ديال la saison 7. J'ai aimé le début d'Yalha, j'ai aimé le quatrième épisode, fin quand l'affrontement l'armée des Targaryens ou l'armée de Dany plus l'armée des Lannister. À chaque fois le dragon qui baigne, Cersei Lannister, c'est un des personnages les plus importants de Game of Thrones. Je pense qu'elle va mourir. La mort d'Yelha, elle est aussi importante et symbolique pour la série et pour le livre. Et même Cersei Lannister a fait le 5e tome du livre, on parle d'une théorie qui s'appelle le Valonqar. Avec la sorcière, elle a prédit la mort les trois garçons, les trois fils de Cersei, mais elle a prédit aussi la mort. Un de tes frères, il va te tuer vers la fin. I know you're a witch, and you can see the future. La fin de Cersei غادي تكون يا ليد خوها جيمي لانيستر ou par Tyrion. بيبي سيرسي عندها بيبي في هذيك لاسين اللي كتشوفها شاده كرشها وما بغاتش تشرب الخمر. سيرسي مع هذه القضيه ملي عاقبها طيران كاين دو بوسيبيليتي. اما لا بروفيسي ديال هذيك المشعوذه قالت لها ما غاديش يكون عندك الاولاد، اما غيتزاد لها شي واحد شي حاجه ماشي هي هذيك في شكل خارجه من الجنب. ولكن نورمالمون البيبي ديالهم نو دوفري با سورفيفر باسكو غادي يوقع ليه شي حاجه، اما غيموت في كرشها ولا غيموت في الزياده، اما غيخرج شي ديناصور. سيرسي لانيستر سي une lionne اللي ديما كتحامي على ولادها، ديما كتحامي على سا فامي. فاش كان ستانيس هاجم على بوريال كانت شدات شدوم من في يديها والسم في يديها باش غادي تقتل راسها. بونس با كو سون بيبي فان اتر كاع. Said his mother, "You will be strong and fierce just like your father." انا قلت جيمي محتار واش يخلي ضرب اختو يقتلها ولا يتسنى دقيقه 20 يضرب معها شي فيراج ويدخل معها في لا كومبينوزا حيت باقي ما عارفش كيفاش البوزيسيونمون ديالو ديفينيتيف. جاتني واحد الطيور مريقله هذاك البروج ديال ستارك اللي تحيدوا ليه رجلين على قبل عمي جيمي لي سيزون 1 اللي لاحوا من القنطره من الشرجم ولا اونديكابي هو اللي غيتفونجا عليه. The things I do for love. جيمي لانيستر هذا في سيزون 1 حتى واحد ما حملو، كلشي كان باغي يموت باغي ينافيه. اون بليس شوكا عباد الله هو واختو صاحبين سميتو، ولكن في الاخر حتى هو الى فيكو واحد لي زيبيزود حتى هو الى سوفير. Jamie Lannister c'est un personnage aussi important. C'est un personnage qui est un fond pas bon, mais qui est un fond qui est honnête. Il y a une théorie qui dit qu'il faut le Azor Ahai, l'élu. Malgré que c'est un personnage plus ou moins, c'est pas important. Le personnage il est juste secondaire dans la série, mais qui dit qu'il faut le Night King ou le héros اللي كلشي كيتسناه. سو جيمي هو من الناس اللي تبدلوا بزاف. جيمي ديال سيزون 1 ماشي هو جيمي ديال دابا. سو الحاجات اللي كنتسناها بصح من جيمي هي جوج، هو بريان وجيمي ملي غادي يتلاقى بران اللي كان هو السبب باش تشلل بران في لا سيزون بروميير سيزون. اغيا ستارك ناري المويسات. هذيك السيده انا بعدا من النهار اللي دازت لي سون فيزاج خدات واحد لا ديمونسيون كبيره بزاف. قلت غادي توصل على سانسا وغادي يلعبوا دوبل، غادي يلعبوا شي دوبل مريقل ولا يوقفوهم كلهم مع جون سنو باسكو دابا المشكل سانسا حتى هي ولات شويه كوتي اوبسكور. اريا ستارك سي با ان غيرير مي سي ان اساسان. ولي زاساسان ما كيضربوش في لو فرون، ما كيضربوش في الحرب وكل شيء، قتيله غير من اللور تيقني ليك باش يقتلك. دونك اريا ستارك سا فا يمكن بيرسوناج اللي غيكون دون لومبر مع جون سنو وغادي دير لي طاش اللي جون سنو ما غاديش يبغي يدير. كان غادوز مع جينجوي براثين، هذاك لو باتار ديال روبرت براثين.
اريا ستارك ما نظنش غادي تموت. جو بونس كو عندها ان رول ديسيزيف في هاد لا سيزون 8 لان غادي تحارب حتى هي كونتر لي مارشور بلون. حنا كنعرفوا اريا بون في لو بيرسوناج اريا ستارك ما بقاش كيخاف في لو فيزاج ديالها فاش كنشوفوا في لو تيزر كنشوفوا السي سافيدير مخلوعه اي سي لا بروميير فوا كون فوا اريا ستارك مخلوعه بهذيك الدرجه لان اول مره سي نورمال غادي تشوف لي سبيكتر. نظن ما غاديش تموت مازال عندها ان رول ديسيزيف. بالنسبه لا ليست ديالها جو بونس با غادي تكملها. اريا هي لا في اللي قدرت ديفلوبي راسها بزاف. كنتسنى ملي غتلاقى بعدا بغاندري وفريمون كيفاش اريا غادي تعاون جون سنو وداني باش يقدروا يربحوا الوايت ووركرز. شكون اللي غايقول جون سنو سان تارغاريان؟ كاين دو بوسيبيليتي. لا بوسيبيليتي اكبر بوسيبيليتي هي افيكتيفمون لو بوتي ستارك اللي تيشوف لو كوربو داكشي حيت هو تيعرف لو فيتور ولو باسي. ولكن سي اون بوسيبيليتي اللي ها هو كاع قالها له ça va modifier la position ديالو مع دينيريس. حيت كلشي بغى يوصل في لوترون هو ولا كاليسي ولا طايغن كلشي بغاهم. ومالين لا سيري دائما معنكشين دائما كيبغيو يخرجوا لك من الجن. صراحه داك الدري ظريف ما عندوش مع صداع ماشي شي واحد يمشي يقتل بنادم وداكشي. جو بونس كو Jon Snow, la différence avec les autres personnages, c'est que c'est pas un personnage qui cultive le sang, la culture du sang. C'est quelqu'un qui est très posé. Ça se trouve, il aura un troisième pouvoir qu'on va pas voir tout de suite. Jon Snow, c'est le personnage le plus important de Game of Thrones. Et كيف قلت لكم كيف هو اللي غادي يكون لو هيرو هو اللي غادي يتقاتل مع النايت كينغ في الاخر وكيف هو اللي غادي يقتلو. لو روا د لا نويت يخلع كلشي هاد الساعه كلشي خايف منه برك العربيه واما يجيب البرد ديالو اما يتكمش. لو روا د لا نويت كلشي بونس كو لو روا د لا نويت سي بران. ما كنعرفوش بزاف لوبجيكتيف ديالو. اون اسبير يهضر حتى هو ونشوفوا سكيل فو. نايت كينغ غادي تكون لا فان ديالو مسكين صافي. Il a terrorisé assez de monde. En plus, il parle pas. Il est pas mignon. C'est pas, tu vois. Enfin, le mec, ma canarfouche, qu'est-ce qu'il dit, qu'est-ce qu'il pense, qu'est-ce qu'il fait, pourquoi il fait tout ça. Mais la fin du dialogue a dit qu'on avec beaucoup de sacrifices, Nesra di Moto. On prédit même a dit qu'on a de la bataille kibira, mais bien Night King, ou qui faut mais bien Jon ou Daenerys, les dragons. وانا كنتهضر هاد لاباطاي هادي بفارغ الصبر. دونك انا الحاجه اللي بغيت نعرف بزاف على النايت كينغ هو اللغه باش كيهضروا باش كيفاش كيعبر كيفاش كيقدر يتحكم في داكشي كامل. كاليسي هذيك اللي عندها السميه فيها 4 كيلومتر هذيك ما تقدرش تمشي لستاربكس ما عندهاش فين تكتب سميتها. لا مير دي دراغون دارت واحد المشوار طويل وعريض باش توصل لو ترون دو فير. ا مون افي جو بونس مرة ولا غادي تقيس لو ترون دو فير. جون سنو سي ان تارغاريان دونك هو اللي عنده بلوس دو ليجيتيميتي باش يكون في لو ترون دو فير عليها. في لا سيزون 2 داني كانوا سرقوا ليها لي 3 دراغون ديالها وطلعوهم بون كان عليها تطلع في واحد لا طور ديال لي سورسي. اي فاش طلعت بدات كدير واحد الاحلام ماشي احلام مي بداو كيبانوا ليها دي فيزيون. واحد الوقيته بانت هي راه داخله في لاصال ديال لو 32 فير. فاش قربت توصل لو 32 فير باش تقيسو سمعت ان بيبي كيغوت وسمعت لي دراغون ديالها بلوس فوالا بلوس دروغو وهي تمشي لواحد لاصال وتماك فين دخلت لقات الخيمه ديال الخيمه ودخلت ليها ولقات ولدها الصغير بلوس دروغو. هذيك سي اون فيزيون كي بريدي كو ما عمرها ولا غادي تكون سور لو 32 فير لان ما عمرها ولا قاستو. سو دينيريس اول حاجه بغيت نعرف هي الرياكسيون ديالها ملي غتعرف باللي ماشي هي هذاك الشيء كامل اللي دارت من الاول راه ما غادي دير حتى طريق باللي سي بون هذاك ترون ماشي ديالها ترون ديال جون سنو. اريا في لو تيزر كتبان كتجري كتبان الوجه ديالها عامر بالدم كتبان مخلوعه. في لا سيري كامله كتبان انها ما كتخلاش. واحد العفاريت في انترنت شدوا هذاك التيزر وزادوا في الطو ديالو لا لومينوزيتي ديال هذيك لا سين بزاف كيبانوا لك دو سبيكتر اللون ديالهم تقريبا بلو. سي دي مارشور بلون وباينه انها راه كانت كتقاتل مع دي مارشور بلون وراها مخلوعه. اريا ديما فاش تشوفها شي حاجه مبرزطاها واش سي اون بور واش سي اون ريفيلاسيون. في كتوبه ديال جورج ار مارتن كيقولوا بلي كيت اللي هي امها كتحول لواحد لي ديسومبون دونك يقدر يكون هذاك اللي تابعها يا اما هذا الشبح ديال ماماها ولا داك السيد اللي تحول ماماها دونك ديك الساعه غتهرب ولا جايكن هاكار اللي جاي ياخذ الانتقام ديالو من بعد داكشي اللي دارتو في برافوس ولا ان دي سولدا ديال نايت كينغ ولا نايت كينغ براسو جاي كيتبع اريا.
تيريون il a toujours été هو الكونسي هو اللي كيعاون لي غوا هو اللي تيقول لهم خصهم يديروا واخا وحدي ما باغيش وسميتو ولكن واخا هكا كيتصنت ليه وبا باغي يرميه وصافطو يدير الحرب وكل شيء وخرج هذيك لاغمي ومحترمينو وكل شيء ولكن واخا هكاك جراو عليه. تيريون ديما كان سي لانيستر بغى يعاون سا فامي ولكن تيشوف سا فامي ما مشاتش في الطريق المستقيم و il a pas changé de camp du premier coup. في الاول مشى هارب وعاد في الاخر من شاف كو il va y avoir un danger وخصو يدير شي حاجه باش tout se passe bien وهادو ما يموتوش و la guerre contre les marcheurs blancs مشى عاون دانيريس. Tyrion, il n'a pas très bien évolué la saison 7. On l'a vu qu'il a perdu quelques batailles. Les conseils ديالو ما كانوش هما هادوك. خصنا نتفكروا سي كو جيم اوف ترون سي de l'héroïque fantasy. في لو فانتيزي كاين لي راس وكاين لا راس ديالنا لا راس ديالنا هما اللي ما كيموتوش. كاينه اون اوتر تيوري اللي تيقولوا بان تيريون فاش رجع لويستيروس كانت عنده واحد الخطه واحده اخرى هي انه يرجع للعائله ديالو سافيدير يدير شي حاجه باش بور ريكونكيرير لا فامي ديالو سافيدير جيمي بلس سيرسي. هذا الشيء بان في الاخر ديال لا سيزون فاش تلاقى هو وسيرسي. كاين دي تيوري تيقولوا بان في هذاك لو مومون وي سو سون رونكونتري جو بونس داروا شي ديل كيلكو بار. And I have destroyed it. Sansa Stark ça va devenir la nouvelle Cersei. Sansa Stark دابا رجعت بحال Cersei تعذبات بزاف ياك و سي اون فام انفلونت وعندها السمعه وعندها البوفوار وعندها لو تيتر وعندها كل شيء بور ديفينير غين ولكن واش هي بغات ترجع ملكه ولا لا مازال ما عرفناها ولكن الكاركتير ديالها رجع بحال Cersei رجعت بارده وكتفكر بزاف. Sansa Stark s'intéresse بزاف لو بوبل ديالها. Elle va accompagner son peuple durant la guerre, les غادي تكون la grande guerre, toujours les sauver. غادي تكون un petit peu guerrière. Tout le peuple croit en elle et ils vont la suivre où elle va. صلصه ديال الاول ماشي صلصه ديال دابا ديجا ملي تلاقات بسيرسي عطات خدات بزاف الحوايج من سيرسي تلاقات ببيليش خدات بزاف الحوايج من بيليش قدرت دير بزاف الحوايج كوميم ماشي هي ديال البديه. ما نتسناواش انها تحارب وتهز السيف وتبدا كتقاتل هي مع لي مارشور بلون سي امبوسيبل لان ما عمرها ولا هزات السيف مالغري كو في لي تيزر كنشوفوها لابسه واحد اللبسه غيريير مي سي نورمال زعما سو بريبار لا غير. بغان كيف والو هو اللي عنده الحل ديال هاد الروينه كامله اللي واقع. بغان اليوم كيقدر يسافر في لو طون. لو بلوز امبرسيونون انه كيقدر ياثر في لو طون. تيقولوا بانه هو السبب انه حمق ايريس تارغاريان لانه كان كيقول ليه فودنو كان كيقول ليه ما عقلتش عليها بلونغلي اكزاكتومون كان كيقول ليه سير حرق لي مارشور بلون او دلا دو مور تيلمون بقى كيلعب في لو طون تارون الدنيا. هو الشخص اللي غادي يقدر يعتقهم من نايت كينغ هو الشخص اللي عنده دي بوفوار. لي فخير كالغين il va avoir un affrontement حيتاش فاش كنشوفوا ديك لا ريونيون قال لي انت ديما عرفتي كيفاش شكون اللي غيقتلك دونك سا فا لوي. لي فخير كليغين جو بونس غادي تكون لا باتاي بيناتهم. ان توكا سي بريفو سي بريفو ميم في لا سيزون 7 هو فاش تلاقى بخو قال لي راه غنعاودو نتلاقاو. لو ليميي باغي ياخذ لا فونجونس ديالو من لا مونتاgne سي سور. سي امبوسيبل تكون لا ريكونسيلياسيون ما بين لي دو فخير sauf si ils vont se battre في le même camp mais je ne pense pas. Remember me? Yeah, you do. لو كود كور ديالي انا بغيت تايرون. علاش تايرون؟ باسكو سا سيغي اون فان à la Game of Thrones. عمرك ما عرفتيها منين طالعه. انا celui que je trouverais drôle يكون sur le trône de fer c'est برون هو اللي صاحب جيمي وصاحب تيريون الصغير حيت نهار لا سيزون الاولى وكيعاونهم تيقول انا جو ان بتي شاتو تصور في الاخر هو اللي يرجع هو لو غو عنده لو شاتو ديالو هو ربح كل شيء. Je pense pas le trône de fer غادي يبقى حيت les derniers instants ديال l'armée des morts غادي تكون في بوريال. Je pense que غادي يفرقوا له كل شيء بوريال كامله غادي تمشي. Bon, اللي غادي يجلس le trône de fer c'est gain joué. C'est l'héritier, c'est un héritier ديال le trône de fer vu que son père c'était le roi. وهو غادي يدوز بارلي وغادي يجلس في الtrône. وجون سنو هو اللي غادي يجلس بما انه هو ازور هاي بما انه هو اللي غادي يغلب الجيش ديال نايت كينغ كامل غيقتل وايت وولكرز كاملين وغياخذ لو ترون دو فيغ راسو وغادي يجلس هو والولد ديالو. الحلاوه ديال جيم اوف ترون هي اننا ما كان اون ساتون ا تو لو بلوزيبل هو ان جون يكون في لو ترون دو فير لان هو لو بيرسوناج اللي كلشي تبعو تعاطف معاه وتيقول بانه هو اللي عنده لا كارير ديال لو ترون دو فير. بون روا عنده لو سون ديال لي تارغاريان
وعنده الصديقه ديالو داني انت بلوند دونك سي هذاك لو تيبيك زوين ديال لو روا افيك سا فام وهذا مي كونيسون جيم اوف ثرون فوالا سي با سكون اتون بيتيت كو شي حاجه واحده اخرى اللي غادي توقع اللي غادي تخرجنا شي بيرسوناج واحد اخر هو اللي غادي يكون في لو ترون دو فير ساشون كو لوتور في اون انترفيو سولو قالوا لي كيفاش غادي تكون لا فان ديال لا سيري وشكون اللي غادي يكون في لو ترون دو فير قال لهم انا جو برومي حاجه واحده هي ان لا فان ديال لا سيري غادي تكون دوس اي امير في نفس الوقيته هذيك امير هي اللي فين بقات